زي هذا. وألبن بالعلبة في ورقة فيها طريقة العمل وإلى آخره، ممكن تطلع عليها. حشوفها في علبة ثانية كل الجملات. في العلبة هي في عندك 3 عبوات، 2 بلاستيك وواحد زجاجي. الاثنين بلاستيك واحد أحمر وواحد أخضر، والزجاجة فيها محلول هذا بقلبه حاجة. الآن هذا فيه محلول أبيض نسميه سسبنشن. إيش هذا السسبنشن؟ حنعرفه فيه مع بعض. وعندنا كارد عليه سيركلز بالشكل هذا. أيوة. عندكم مجموعة من الأنابيب. مباشرة الآن إيش تسوي؟ تاخذ نقطة من هاي وتحطها في سيركل. أي سيركل؟ بأي سيركل، بس في ألوان هنا أنت تعرف تحط. الأحمر تحط نقطة في سيركل ثاني. هذا بتخليه لي نهاية. السيركل الثالث بنخليه للسيرم حق البيشنت اللي هو مجهول، هل هو بوزيتيف او نيجاتيف. طيب الان لما نقول احمر واخضر ايش معناتها؟ بوزيتيف ونيجاتيف. ليش؟ عشان تشوفوا الرياكشن شكله. اذا بنحط قطره من السيرم. القطره بتجي لعندي بالبيبت هذا نكبسه، تسحب قطره تحطها هنا، واي حاجه زايده وترجعها. اذا عندي 3 سيركلز، واحد فيه احمر، واحد فيه اخضر 1 دروب، وواحد فيه بيشنت سيرم 1 دروب. هلا كلهم معناتها حطيت انتي بادي. بدي احط الانتيجين. انتيجين اللي هو سسبنشن فين هاي السسبنشن اللي هو هذا. بنحط نقطة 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 ماشي جنب النقطة الأولى. بتروح بالخلف من هنا تاخذ واحد تجي على أول سيركل تمزجهم على كل سيركل. ترمي هذا في القمامة، تاخذ واحد ثاني بالخلف تعمل مزيج هنا، ترميه، ثالث مزيج، ترميه، صار عندك مزيج. بعدها بتدور لمدة دقيقتين 3 وبتقارن نتيجة السيرم مع النتيجتين اللي هو أحمر وأخضر. الأحمر بوزيتيف والأخضر نيجاتيف. فهل هذا بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ بتطلعها وبتجي بتقول مباشرة حسب المظهر. أنت الآن بدك تتعلم. في لون مختلف؟ أنت بدك تقول لي الآن إيش ظهر معك، إيش شفت، وبعدها بنناقشها. والتجربة الثانية بنشوفها في الباور. تفضلوا اشتغلوا. ايزي. تفضل. خذوا أول حاجة جلوفز. أول حاجة جلوفز. حنجيب على بعض الأسئلة حاجة بسيطة ونشرح التجربة الثانية وتروحوا تذاكروا عشان الامتحان. طيب. قاعدة عامة عندنا. قاعدة عامة. لما يكون أنتيجين سوليبل ويتفاعل مع الأنتي بادي ايش حينتج؟ سوليبل. سوليبل. ايوه. معناتها بعدين لا بريسبيتيشن. ماشي؟ طيب القاعدة الثانية اللي هي أنتيجين
زائد انتي بادي وحيعطينا اجلوتينيشن. ايش السؤال؟ الانسوليبل هنا هذا ايش معناته الان هذا؟ ايش نحكي لكم هنا؟ insoluble. لا Particular. انسوليبل يعني precipitation. ايش؟ Particular. بارتيكوليت يعني بشكل بارتيكل يعني سيل سير او لا نسميه بارتيكوليت. اذا هنا الكلمه هاي بارتيكوليت. particulate antigen agglutination soluble مع الانتي بودي precipitation. هذا ما مفهومه. طيب بعض الاحيان sometimes because agglutination is easy to see and easy to perform than precipitation, I like to perform agglutination more than precipitation. يعني بعض الأحيان أنا بفضل أسوي agglutination. ففي طريقة إنه أحول السوليبل الى بعض إلى particulate. لو حولت السوليبل إلى particulate هذا حتتحول للقاعدة. لما حيتفاعل مع الانتي بادي ايش حيعطينا؟ هذا السوليبل لو حولته لبارتيكوليت حيعطينا اجلوتينيشن. علشان نميز ما بين هذا يلي هو باساسه بارتيكوليت وهذا سوليبل وتحول، هذا بسميه direct agglutination. direct زي ABO blood grouping، وهذا بسميه indirect. ماشي؟ طيب كيف بحول السوليبل للبارتيكوليت؟ بجيب فين الزجاج البيضاء اللي فيه محلول ابيض؟ جيب سسبنشن كريات بارتيكوليت مصنعة تصنيع زي حبات المسبحة وبلزق عليها إذا حبات لزق عليها السوليبل. فحولت السوليبل الى ايش؟ شايفين صار زي الار بي حبات. حولت السوليبل الى بارتيكلز. نعم؟ هاي البارتيكلز عبارة عن حبات مصنعة بلاستيكية جاهزة اسمها لاتكس. لاتكس بارتيكلز. لاتكس بارتيكلز. ماشي؟ فلذلك الآن لما بتشوف العلبة هي أمامك فمكتوب عليها لاتكس تيست. ايش يعني؟ يعني البارتيكلز لاتكس. البارتيكلز ملزق عليها الانتيجين اللي هو اصلا سوليبل وبدنا نحوله لايش؟ لبارتيكلت. مفهومه النقطه هاي؟ مفهومه النقطه هاي؟ حولت السوليبل الى بارتيكلت فشفت اجلوتينيشن. مكتوب على العلبه هاي تيست اللي عم تساويه انت اليوم مكتوب عليها R F latex test. R F latex test. R F stands for what أخذناها في القسم روماتويد فاكتور. إذا هذا ال R F IgG ممتاز جدا. يلا الآن أنتم تجاوبوا.
رو هاي رو يعني روماتيزم روماتويد فاكتور قولوا لي الآن مين هو الروماتويد فاكتور؟ اي جي جي. طيب هلا الروماتويد فاكتور هو اي جي جي ايش؟ كمل انت نعم Antigen. Antigen. It's faulty. ار اف Yeah. مين هو؟ It's faulty IgG. نعم It's faulty IgG. فولتي Faulty. Yes. اي جي جي هو الار اف Yes. It's the antigen. نو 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 ار اف ليس not defaulty اي جي جي the antibody against Against default the So IgM antigen and IgG. IgM and correct IgG. اي جي ام انتي اي جي جي. اذا الان ايش هذا عشان تشخيص اي مرض؟ اي جي ام. الروماتويد ارثرايتس. الان في الروماتويد ارثرايتس بيكون عندي اي جي جي وراجعوها كويس بالحصه. الاي جي جي بصير في عندك فولتي هنا زي ما قال فولتي او تشينج بالاف سي في الاي جي جي. هذا اللي بيشتغل كانتيجين بتولد ضده انتي بادي. يدوك انتيجينيسيتي اوف انتي بادي. هذا الانتي بادي اللي بتتولد ضده انتي اي جي جي انتي اي جي جي. هذا هو الار اف. اما بيكون من نوع الاي جي جي او بيكون من نوع الاي جي ام. هذا IgM. هو الار اف. And this is what we are detecting today. The RF factor, rheumatoid factor, اللي هو IgG against IgG أو IgM. This is what we are detecting. فلذلك الآن البارتيكل هاي نلزق عليها الانتيجين. Coated with what? With IgG. هذا نلزق هذا الاي جي جي يشتغل كانتيجين وعم نكشف دول دكتور الروماتويد فاكتور هو انتي اي جي جي صح وانتي اي جي ام ولا لا. اي جي نفسه؟ انتي اي جي جي انتهينا. حلو. الانتي اي جي جي اما بيكون اي جي ام او بيكون اي جي جي. هو انتي ينقسم من قسمين الانتي اي جي جي نفسه. انتي اي جي جي اما بيكون اي جي جي او اي جي ام. فلذلك السؤال الذي ياتي the antigen in rheumatoid arthritis is Faulty IgG. IgG أو faulty أو changed أو mutated. إذا مين الأنتيجين التارجت؟ IgG. إحنا إيش عم نكشف؟ هل عم نكشف الأي جي جي؟ لا عم نكشف الأنتي أي جي جي اللي هو الآر. انتهينا؟ شايل الكود.
خلاص وقف منك وقف بالعرض أنا مترك الفلوس هذا بدل عليه عنده واحد ثاني كيف؟ أعطينا الشغلية. شوف هنا يعني. شغال ما شغال. تذكر انه تذكر لي نور. لا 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 شوف شو عليك شو ارفع زياده راح مو واضح قرب شوي كذا لا ايوه لف شوي كذا ماذا عندي يا ابني؟ بس كذا لو اجتك هالصورة هاي اجلتينيشن. طيب لو اجتك هالصورة هاي كذا بصور شوف ابيض وفي اجلتينيشن، هل هذا بلاد جروبينج لما لاتكس اجلتينيشن؟ ممتاز جدا، هذا واحد. هل هو دايركت ولا اندايركت؟ اندايركت. ليش اندايركت؟ مين هو السوليوبل اللي حولته الى بارتيكليت؟ ايش مثال عليها؟ وات اكزامبل؟ طيب الان this is the latex particle. This is the latex particle. إذا سألتك حطيت لك هنا latex particle coated with antigen. طيب in RF in rheumatoid arthritis the antigen is IgG. ماشي؟ طيب the IgG. The detecting antibody is IgM anti مفهوم؟ خلاص؟ This is what I want from you. Detected? Please? This is what I want from you. This question comes in the theory, in exam, in my final exam. But what comes in the practical, the second test اللي حنشرحها ده. الشيء اللي قلته حيجي في السيل، لأنه عندنا نحن روماتويد ارثرايتس اخذناها في النظري، حيجي أسئلة من ضمن اللي تكلم. هذا اللي ذكرته هذا تطبيق عملي على محاضرة النظري اللي أخذناها. المحاضرة اللي أخذناها أوتو إميون ديزيز، ومن ضمنها قسمناهم إلى سيستميك لوبس وروماتويد ارثرايتس، والاثنين أورجان نون سبيسيفيك
وحيجي اسئله من اللي تكلمت عليه الحين في النظر. ليش؟ مش اسئله، هذا تطبيق عملي للنظر. مين بيفهم معلش ما عم يطلع عندي الصور. كيف؟ ما عم يطلعوا عندي على الشاشة هنا. ايش هذا؟ حربي. عبد الله جاني روح امسك الكمبيوتر. عبد الله جاني الصور ما عم يطلعوا على الشاشة. في عبد الله سوي لي الدكتور عشان يختصر. عبد الله ما بقول كلمة قدامك كلمة. شوف مين قام من أمك قام. هذا ربع ساعة الحصة ما يمكن. صلته والله احفظتني ايش ثاني؟ احمر يا انا ضغط المره بس ممتاز جدا. اي بلس الآن السكند تيست is ELISA أو ELISA زي ما ELISA هكتب لك يا عالم stand for enzyme linked immunosorbent assay. enzyme linked immunosorbent assay. ليش سميناها ELISA؟ شايف؟ لأنه قلناها هلا في التوتوريال، لأنه the indicator system, the indicator particle labeled with enzyme. شايفين حرف الإي هذا؟ with enzyme. فلذلك التست هو enzyme linked immunoassay ELISA. بالي هذا شوية. خلاص. خليها مش كلكم شايفين؟ ELISA. E stands for what? Enzyme linked immunosorbent assay. نعم؟
ايش؟ سوربنت طيب الان سوربنت اساي خلاص اعتبرها ككلمه اساي، يعني هو تجربه، تحليل، مناعي، موسوم بإنزيم. إذا الآن إيش بيميز لي هذا؟ بيميز لي إنه في النهاية أنا بحصل على كلام. في النهاية إذا كان بوزيتيف بحصل على كلام. في الاجلوتينيشن شفنا الاجلوتينيشن حصلنا على ايش؟ على كلام؟ على ايش؟ على كلامبينج. في البريسيبيتيشن على بريسيبيتيشن، لكن هنا بحصل على كلام. هذا بوزيتيف وهذا نيجاتيف. على ايش دكتور؟ كلر لون، بيطلع لون كلر. هذا بوزيتيف وهذا نيجاتيف. اذا الان اذا جاتك هالصوره او جاك طبق، اما بنجيب لك صوره او بنجيب لك الطبق نفسه، وشفت الطبق هذا بشكل عباره عن ويلف، وفي بعضه في الوان اصفر وبعده في الوان ما فيها لون، فهذا معناتها في كلر، معناتها هي واحد من التست اللايزا. طيب الان لو سالتك في اللايزا the indicator in the ELISA is لا مش بس الانزيم، antibody linked with enzyme، موصولة بإنزيم. antibody linked with enzyme. إذا what is the test? What is the indicator؟ الآن الانتيبادي linked with enzyme هل هو الانتيبادي اللي يعني أنا أكشفه لما second antibody antibody، لانه الانتي بادي اللي عم نكشفه بيرتبط يعني كله الان حنوضح. اذا السكند انتي بادي هو لينك تو الانزيم. فاهمين؟ 3 خطوات 3 اسئله. What's the complete name؟ What is the end result؟ color. The indicator؟ antibody linked to the second antibody or first antibody؟ ماشي؟ ممتاز جدا. هذا اللي بدنا نقوله. مفهوم الان الحاجات قلناها؟ جاب ممتاز جدا. هلا الان خلينا ناخذ تطبيق. يعني ما بكشفه، اللي هو indicator. في ال SLE what is the first test I do it non-specific؟ ممتاز جدا. ماشي؟ specific then double strand serology not specific test. يلا سميث غيره باس بريفنت دبل ستراندد. طيب هلا لما اقول انا انتي نيوكليير سميث انتي سميث، اكثر كلمه انتي is the antigen. انا what is the antigen؟ nucleus. ماشي؟ سميث فوسفوليبيد. ممتاز جدا. الان كل الاوتو انتي بوديز في الإليزا بكشفها بهالطريقه. الان لما بتكشف انا بجيب طبق، خليك معايا ابو عون، جيب طبق والطبق بلاستيك وفي ملزق عليه جاهز نيوكليير. فهمت علي؟ انتيجين جاهز ملزق عليه. انا بدي اكشف الانتي بادي ضده، فبيكون على العلبه مكتوب انتي نيوكليير، معروف انه الانتيجين هنا الملزق اللي هو نيوكليوس. مفهوم النقطه؟ طيب اذا بدي اجي اخذ انتي سميث، بجيب العلبه المكتوب فيها انتي سميث، ايش بيكون في هنا؟ هذا الكلام يلي هنا.
على البلاستيك الانتيجين لما بيكون انتي سميث. ايش هذا الانتيجين هنا؟ ممتاز جدا. حطيت البيشنت سيرم، اذا كان انتي سميث موجود ارتبط هنا، هذا الفيرست انتي بادي. اذا مش موجود ما ارتبط. غسلت من هنا راح، من هنا ما بيجي لانه مرتبط. ما شفت حاجه. حط سكند انتي بادي، انتي هيومن immunoglobulin، سكند انتي بادي. يعني سكند انتي بادي هو الانديكيتر. الانديكيتر linked with what؟ with enzyme. حط سكند انتي بادي موسوم بانزيم. اذا هذا موجود لسه ما اعطى اللون، الان ارتبط. الانزيم ما بيعطي لون، الانزيم بده حاجه عشان يعطي لون. ارتبط هنا سكند انتي بادي بايند هير؟ لا. نو. اي ووش بغسل، هذا كله ريموت، هذا بيجي. مفهوم البرنسبل؟ هذا بيجي سكند انتي بادي بيجي وعليه انزيم. حط سبستريت. ايش السبستريت بتسالوني؟ كل انزيم تشتغل على سبستريت وبتغير لون السبستريت من كلرلس الى كلر. حطيت سبستريت فين حيصير كلر؟ هنا، لانه في انزيم. وهذا دليل انه بوزيتيف رياكشن. مفهومه هاي؟ لا مش مفهوم. مش مفهوم. الفيرست للانتيجين والسكند للانسان. لا. لا مفهوم. الفيرست انتي بادي ديتكتد انتي بادي الانتي سميث، والسكند الانتي هيومن اللي بتجيبها جاهزه انديكيتر وبتكون ليبل وذ انزيم. هذا انتي هيومن ليبل انزيم، هذا سميث انتيجين ما هو فيرست، هذا الفيرست وهذا السكند. السكند هو انتي هيومن immunoglobulin اللي هو linked with enzyme. ماشي؟ اذا الان what is the complete of this name؟ Give me example of the application. ايش؟ RF. No, sorry, SLE. SLE. But give me an example in SLE. أنا. أنتي سميث. ماشي؟ The positive result indicated by color. The indicator system is with enzyme. ماشي؟ This is what we want from you. And why this is what we want from you now? When you go to parasitology, to microbiology, to anything, they say ELISA. Now, tell me about in Leishmania. If I want to detect antibody for Leishmania, I want to bring plate with antigen Leishmania. Huh? Toxoplasma. Whatever you want from microorganism. Toxoplasma. I bring toxoplasma. Plate with toxoplasma antigen. Then I put the patient, second labeled with enzyme, substrate, color will appear. easy. خلاص؟ Any question? انت اسال. ايوه الحين الفيروس انتي بادي موجود بالسيرم صح؟ بالسيرم اذا كان مريض. ايوه طيب بس السكند انتي بادي نحن بنجيبه. نحن بنجيبه نعم. طيب ليش لما نحط السكند انتي بادي ما يتصل بالانتيجين؟ لان سكند انتي بادي مش سبيسيفيك للانتيجين. مش هذا سبيسيفيك للانتيجين، هذا سبيسيفيك للإيميونوجلوبولين، سميته انتي إيميونوجلوبولين. في حدا عنده اي سؤال؟ خلاص هلا نتمنى لكم التوفيق. مين من الجروبس موجود هنا؟ من الجروب يلي عندهم توتوريال هلا الساعة 2. بدكم تسووا توتوريال لما تكونوا حضرتوا خذوا لي الحضور تبع البراكتيكال والله معاكم. سكند سامبل بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ ويل 3 او رو 3 سكند سامبل نيجاتيف.
Complete name Elijah. Enzyme linked immunosorbent assay. and the indicator It's the second antibody bound on enzyme. labeled with Enzyme. دكتور يعني اي واحد